الله ومر بالوصل من بين الأقراب، وحنا بوقت زايد بالقطيعة، وانا من اللي شفت بالحيل منصاب وضاقت علي الارض لو هي وسيعة. يا ابوي انا من صدتك عارضي شاب، وحطيت في كبدي جروح شنيعة، ما غير هوجس مثل منهار الاعصاب، انا اشهد ان صدتك عني وجيعة، ولا لقيت لها تفاسير واسباب، ومعاتبتك محرمة في الشريعة. شفت المهونة من شباب وشياب، وانا عن الحقران نفسي رفيع، لا نيب سربوت ولا نيب كذاب، ولا لي مع الانذال شريع وبيع. يا ابوي يفك الباب وتسكر الباب، وخصيتني يا ابوي في ذا الطبيعة، حتى صار الاخوان كشر لي الناب، ما كني الا بايق لي وديعة، ولحد خذالي شور في كل الانساب، يلا دخيلك من حياة الهزيعة. ويوم النزايل يا بصرت واحزاب، احد النصل هيظل واحد في البديع، ترى المعونة جات من رب الارباب، لحد يحسبني برجوى صنيع، لكن نبي جمع القرايب والاحباب، قدام كل يغلق الموت ريع. صاروا اخواني عند ورعاني اغراب، شي يولع في ضميري وليع، ليسألوني يغرق الدم على اهداف، يلا عسى من لامني للفجيع. يونس على تبده مثل عض تداب، وارحم عياله لا ومر ما يطيع. يا ابوي طيرك له جناح ومخلاب، يحط في ربد الحباري فنيع، ما هو بحق انك تحطه بسرداب، وتحمله من فوق ما يستطيع، حطه على يمناك وتشوف العجاب، وافخر بطلعاته مع اهل الطليع.